لا نعود الى المعاصي ابدا، وبرئنا من كل دين خالف دين الاسلام، ونشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. ان استخرت الله تعالى واطلب منك يا عبد الفوزي ان تزوجني ابنتك وموكلتك البر البالغ الرشيدة هدير على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصلاة المسمى بينك. على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصلاة المسمى بيننا إن استحق الله تعالى وقبلت منك زوجا لنفسي على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصلاة المسمى بيننا ونشهد الله ثم الفطور على المعامله بالمعروف والله على ما نقول شهيد. نقول جميعا بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.